تفتكروا لو حطينا اللبن على المكرونه ممكن نعمل صنف حلويات سهل وسريع وبيتباع بره غالي؟ تابعوا معايا الفيديو. لو لسه بتشوفوا الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير عشان يوصل لاكبر عدد من الناس، وقولوا لي بتتابعوني منين. ويلا بسرعه نحط المكرونه على اللبن ونشوف هيطلع ايه. الحلو بتاعنا هو العزيزية وصفة حلوة جدا للحلويات، اقتصادية على الاخر، ما فيهاش ولا بيض ولا قشطة ولا اي حاجة مكلفة، سهلة جدا وسريعة، والطريقة دي بإذن الله مضمونة وهتطلع معاكي زي بره واحلى. تعالوا نسمي بالله ونشوف هنعمل ايه. معايا معلقه كبيره من الزبده، نص كوبايه من السكر البودره، 3 كوبايات من اللبن الحليب البارد، نص كيس مكرونه سباكيتي وممكن تستخدمي اي نوع مكرونه. هزود كمان كيس كريم شانتيه من كوكس بيعلي الدسم كده بتاع العزيزيه وبتطلع طعمها تحفه، معلقتين كبار من النشا وكيسين من الفانيليا. تعالوا بقى نشوف خطواتها عامله ازاي. في حله عندي على النار هنزل ب3 كوبايات من اللبن الحليب، ويفضل كمان تستخدمي لبن سايب مش لبن شركات عشان يبقى بخيره او بالقشطه بتاعته. هنزل بالمكرونه، في ناس بتحط المكرونه مسلوقه بس انا بالنسبه لي بحبها تتسلق جوه اللبن عشان تبقى شاربه الطعم، مش بس فكره ان هي مسلوقه وحطيتها على اللبن. هزود كمان معلقه كبيره من الزبده، وزي ما قلت لكم ممكن تحطي سمنه مفيش اي مشكله. وهبتدي بقى اقلب واحده واحده عشان المكرونه تفك كده من بعض وما تلزقش. هغطي الحله بتاعتي 3 4 دقايق، النار عندي وسط او اقل من الوسط بشويه. كل شويه بديها تقليبه لحد ما اضمن ان هي فكت من بعض وكمان تستوي. في المرحله دي ههدي النار وهبتدي ان انا برضو كل 3 4 دقايق اديها تقليبه لحد ما اتاكد انها استوت. الخطوه دي بتاخد حوالي 12 دقيقه. بعد ال 12 دقيقه دي المكرونه بتكون بالشكل ده طريت خالص واستوت، بضربها بالهاند بلندر او لو عندك خلاط، بس استني انها تبرد، يعني ما ينفعش احطها في الخلاط وهي سخنه. هتبقى بالشكل الحلو ده. هجيب بقى نص كوبايه من اللبن الحليب، احط عليها معلقتين كبار مش مليانين قوي من النشا، وابتدي اقلبهم مع بعض. عايزه تحطي قشطه بلدي، تحطي كريمه خفق مثلا بدل مقدار اللبن ده، مفيش اي مشكله. هقلب اللبن البارد مع معلقتين النشا وانزل بيهم على الحله اللي فيها المكرونه اللي ضربناها. في المرحله دي بهدي النار شويه عشان ما تتلسعش من تحت، وبفضل اقلب فيها عشان اضمن النشا استوت وبقت تمام التمام. بنزل السكر البودره والفانيليا اخر حاجه خالص قبل ما اقفل. بتاكد ان النشا استوت لما الاقي حروف الخليط بتاعي ابتدت تغلي كده، خلاص يبقى انا كده بالنسبه لي كل حاجه مظبوطه والطعم تمام التمام. بقت بالشكل الحلو ده والقوام الهايل. بستنى يا دوبك تغلي بس من الحروف وتبقبق كده وتبقى جاهزه عندي. هقفل في المرحله دي. هجيب بقى صينيه مقاس 24 او 26، يعني دي كانت 24 فكان السمك بتاعها مناسب، وبسيبها تبرد تماما لحد ما تعمل قشره على الوش، ودي تكه مهمه برضو عشان تديني اللون الحلو. هجيب بقى معلقه سمنه بلدي كبيره، عليها معلقه كبيره من العسل الابيض، وده بيدي لمعه ولون وتسكيره مش قادره اقول لكم. هقلبهم مع بعض، وبعد ما تكون العزيزيه بتاعتي عملت قشره كده على الوش والوش بقى متماسك، هنزل بفرشه كده من السمنه وبحبحوا ايديكم فيها، وادخلها فرن سخن على 180 رف وسط شغال من تحت لمده 20 ل 30 دقيقه. شوفوا بقى الجمال والشكل. انا شغلت مروحه في اخر دقيقتين 3 مع الشوايه عشان بس تتحمر. اول ما بتخرج بسيبها تبرد تماما، وبعدين بزينها بقى بالفستق او باي حاجه متاحه عندك. مش قادره اقول لكم يعني طعمها تحفه. اهم حاجه الحفظ، العزيزيه لازم تقعد في التلاجة، يعني ما ينفعش ان انتي تاخدي مثلا قطعه منها وتسيبيها بره لانها فيها لبن، فلازم تقعد في التلاجة. وبس كده. يعني شفتوا السهوله؟ طعمها خطير، مش قادره اوصف لكم قد ايه حلوه، سهله بمكونات موجوده في البيت. سيبكم شويه الفستق المحطوطين دول ما تحطوهمش، هي بتتاكل كده لوحدها. حته قشطه بلدي، عايز تحطي ايس كريم تحطي عسل ابيض، انا بالنسبه لي حطيت عسل ابيض وكان كافي جدا للطعم الحلو. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا. ما تنسوناش بقى في اللايك والشير، وتتابعوني دايما على مطبخ توته مراد. سيبكم في رعايه الله، ووصفه جديده باذن الله قريب. اشوفكم على خير. السلام عليكم.